رحت لهم؟ ما يريدوني، صار لي 5 سنين عن هالرنة. اصغر انت منهم لو اكبر؟ انا اكبرهم. الله. اي، وأنا بعد على الله وعليك وعلى ذولا اخوتي واقفين، وانا ما عندي اخ، ما عندي لا اب ولا اب. عوذ من الهضم، من الهضم، لا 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 لا، مر على الزلمة، خصوصا من يطيح اخوانه مو يمه الذل. كل الصعب كونك ضقيت طعمه، والرايد يجرب يطب بعركة نايب، لا يما اخوه ولا ذيب ولا ابن عمه يندش بالظهر، اخ على اخوه يصيح الاخ الاخز الصعب.